جمهورنا العزيز لحفل السوبر ستار حاتم العراقي. نظرا للأسئلة والاستفسارات الكثيرة، قررت إدارة بلو سكاي إيفنتس عرض هذا الفيديو التفصيلي بما يخص التنظيم داخل الصالة ليوم الحفل المقام في 3 من شهر نوفمبر في العاصمة الدنماركية كوبنهاجن، وبالتحديد في قاعة باساك ساراي. كما هو ظاهر أمامكم على الشاشة، هذا ما تتضمنه أسعار التذاكر لحفل النجم العربي حاتم العراقي السوبر VIP، مع وجبة عشاء ومشروبات باردة ومازة. VIP مع وجبة عشاء. أما لحاملي تذاكر الجولد والسيلفر فيمكنكم شراء جميع ما ترونه داخل الحفل وبأسعار مميزة. للتنويه، شركة بلو سكاي إيفنتس هي شركة إنتاج وتعهد حفلات رسمية مقيمة على الأراضي السويدية والدنماركية، ومتخصصة بإحياء الحفلات والمهرجانات الفنية في جميع أنحاء أوروبا. وبما يخص ذلك، نود إعلامكم جميعا أن هذا الحفل يخص فقط وبالتحديد إدارة شركة بلو سكاي إيفنتس، أي بمعنى أن الكادر الرسمي المخصص لتنظيم الحفل والكادر المخصص لخدمة الزبائن هو كادر تابع لشركة بلو سكاي إيفنتس بإدارة متخصصين ذو خبرة عالية في مجال الإدارة والتنظيم. شكرا لكم، ونتمنى حضوركم الحفل، مع تحيات إدارة شركة بلو سكاي إيفنتس.